أبو حنيفة يقول أنا حججت سنة من السنين مع الإمام الصادق سلام الله عليه، فمن وصلنا للميقات وصرنا بعد اغتسلنا وأحرمنا وصرنا نلبي، الإمام الصادق يقول هذا القافلة مال الحج كلها بدأت بالتلبية. الإمام الصادق كان يقول لبيك اللهم لبيك، ما يكمل اللهم لبيك اللهم ويختنق بعبرته. مرتين ثلاث التفت إليه قلت له يا ابن رسول الله هذا أمر ما لنا بد منه. قال يا أبا حنيفة أنا أدري أنه أمر ما لنا بد منه، ولكني أخشى أن أقول لبيك اللهم لبيك فيأتي النداء من بطنان العرش لا لبيك ولا سعديك. تتوقع بناء على الرواية كم حجها السيد؟ رحم الله وجهك ووجه كل من يسول لنفسه من يفوت بالزيارة ويقول يتلفت حسبان نزوره. يلا تفضلوا طلعوا أصدقاء جماعة، ولدي بناتي أخوتي خواتي عمي، ترى احنا كنا سدة باللحمة. هذول 3/4 يشوفون ذول ايه كلهم طلاب للأئمة سلام الله عليهم، كلهم أصدقاء الأهل البيت سلام الله عليهم. أنا اليوم أصاحب لي إنسان متدين محترم معتدل، يصير أطعم بيه، يصير أدق ويا الناقصة. هي شغلة دين لا هي تجارة وآخذ أموال افتر عليه واطلع به انقبض. هو توفيق وملكة من الله سبحانه وتعالى يريد يوفق هذا الرجل. أهل البيت سلام الله عليهم الله منطيهم هاي القضية، الله ناصرهم بيه العلم والفصاحة والشجاعة اللي يمشي وياهم كلهم أصدقائهم ومحبيهم وعشاقهم. شيرد يعني اليوم الصديق والحبيب شيرد من أهل البيت، هذا الله منطيه منزله ومعليهم خليه فيه على المراتب. أما الباقين أصحاب، لا تصدق الأصحاب يطعنون بأصحابهم، إنما المؤرخين والأكو ناس تريد تهدم هذا التاريخ، لأن أقوى تاريخ بالكون كله هو التاريخ العرب، الشجاعة والفراسة والطيب والكرم وكلن عندنا، والغيرة والشهامة عندنا. أنا ما أقدر أجيب يا الدولتين اللي هي الزج حتى تخرب التاريخ من ساس الراسه، حتى نظل احنا دائما متناحرين هم يظلون مرتاحين. انتبهوا شبابنا هسه مو انا القلت حتى اللي يقول لك ها السيد ذاب روحه نشخ على مود السنه، لا بدأت تظهر الحقائق، وان شاء الله من خلال برنامجي اوصل لكم يا شباب